السلام عليكم. في حصتنا اليوم من برنامج تقنية البناء والإعمار باش نتعرفوا على شركة متميزة جدا ومتألقة في عالم ليزولاسيون. هاي الشركة هي تونيزي بانو التونسية للألواح العازلة. في كل مرة نشوفوا تقنيات جديدة ومتطورة وأفكار مختلفة في عالم البناء والإعمار. أسقف البنايات وأيضا الجدران وغير ذلك. اللي يهم بدرجة أكثر هم المصانع والمعامل، يعني لي بانو ساندويتش اللي أصبح الاعتماد عليه كبير والطلب عليه يتزايد يوم بعد يوم. تونيزي بانو اليوم ومن خلالها باش نتعرفوا في قناة تونس العقارية ولأول مرة على مراحل صناعة لي بانو ساندويتش. من أجل مزيد المعلومات نشوفوا مع بعضنا هالتقرير. شركة تونيزي بانو وقع تأسيسها عام أواخر 2013. تستعمل التقنيات الحديثة والمتطورة جدا. الاستثمار فيها كبير ياسر. استعملنا معدات جد متطورة، سي دو لا هوت تكنولوجي. نشغلوا من أفضل التقنيين والفنيين الموجودين في المجال هذا من أصحاب الشهادة العليا. كما نساهم ديجا في التنمية في الجهة بتشغيل العديد من العمال بالجهة. معناتها مشروع يعتبر ناجح جدا، هذا بدون اعتبار المجالات الكبيرة اللي قاعدين نستعمل فيهم للتسويق. تونيزي بانو تبحثت مواكبة التطور شهدته بلادنا في ميدان الاستثمار وتركيز المصانع والمعامل، بما ان لي بانو ولي ستركتور ليجير اللي تستعمل يقع استعمالها في زمن وجيز جدا برخص الاسواق. Et encore, c'est une pratique très répandue du fait que c'est assez rapide et robuste. Et aussi المظهر توا جديد اللي ولات به معناتها المصانع نتاعها، سي عطات مظهر جديد تواكب معناتها حتى بالمصانع والواحد يوجد في الخارج وفي البلدان العالميه. استراتيجيه الشركه توا هي اقتحام أسواق أفريقيا الوسطى ككوت ديفوار، كسينغال، كتوغو. هذوما أسواق اللي تعتبر نحن أسواق جديدة وفيارج، اللي هو معناتها مجال كبير التعامل معهم. وتوا المؤشرات حسب الاتصالات مؤشرات طيبة جدا، على خاطر عندنا العديد من الطلبيات وربي يوفقنا باش نقوموا بها نحققوا أرقام طيبة. كذلك نشكركم على الحضور، ربي يوفقنا جميعا. معانا على عين المكان داخل المصنع سي جمال السوسي المدير الفني لشركة تونيزي بانو، يحدثنا عن مراحل تصنيع لي بانو ساندويتش. مرحبا بكم في تونيزي بانو. تونيزي بانو c'est une société de fabrication de panneaux sandwich. Le panneau sandwich كما اسمه على جسمه معناها c'est un panneau composé de deux éléments اللي هما la tôle et la mousse polyuréthane. Les opérations نتاع المراحل نتاع البرودوي برودكسيون هو à partir de la matière première اللي هي les bobines et les produits chimiques. دي لي بوبين كولوري معناها في اللون، لا كولور بلانش، لا كولور فيرت، لا كولور روج، جون، اي كولور. تعدى على البروفيلاج. دونك لو بروفيلاج سي دون بروفيلوز سوبيريور بروفيلوز انفيريور. لي زيتاب دو بروفيلاج يتعداو من هنا. سي اون كونتوني لي تول ils vont passer vers le deuxième opération اللي هي l'injection de la mousse، الحقن نتاع الموس. بعد الحقن نتاع الموس اللي هو يصير اترافير un automate et un ordinateur qui ont contrôlé. C'est la haute technologie, en fait, c'est une usine en 2013, c'est la haute technologie, le contrôle automatique, من l'entrée حتى للsortie. وأهم بلاصة اللي هي l'injection de la mousse. Là, on contrôle la densité de la mousse polyuréthane. Elle est composée de 6 composants.
Ils sont dosés au gramme près pour donner une qualité de produit homogène et satisfaisante. L'étape c'est la presse, c'est une presse de 30 mètres اللي يعطي أكثر وقت pour la maturation de la mousse pour la durcir. تخرج durcie. L'étape l'avant-dernière اللي هي la coupe en longueur en fonction des commandes نتاع les clients. نخدموا sur commande, on ne fait pas de stock. Donc المنشار نتاع الكوب, le scie نتاع الكوب, il va couper au millimètre près la longueur. Après, tu as le robot de colisage qui va faire l'empilage les paquets. Il amène les paquets en fonction de ce qu'on a paramétré sur l'ordinateur le robot. Tu as le l'écranier, l'emballage. Et tout ça, ça se passe en continu, sans arrêt. Pratiquement, les ouvriers, c'est juste pour contrôler la qualité de produit en continu. وايضا عندنا لي زاكسيسوار نتاع نتاع البانو ساندويتش خاطر البانو ساندويتش لي زاكسيسوار نتاع الفيكساسيون نتاعو كيما لي زيد سول اللي يستعملوهم في لي شامبر فرواد لي كورنيير اكستيريور عندنا لي ماشين كوموند نيميريك لي بليوز كوموند نيميريك بور فار لي زاكسيسوار عندنا لي بروفيل سي لي بروفيل زي دون طول غالفانيزي وزيد عندنا لاكتيفيتي الجديده اللي هي لي بورت فريغوريفيك بوزيتيف نيجاتيف دي بورت سوبر نيجاتيف حتى يمشيو لتمبيراتور موان 45 دوغري. On a les portes coulissantes, les portes pivotantes, tout ce qui est nécessaire pour une chambre froide ou un entrepôt ou un abattoir ou un utilisation. Merci. ملاحظتي اليوم واستنتاجي فيها الحسة وأن العالم يتبدل والعالم يتغير والعالم في حراك دائم وتطور سريع. التونسية للألواح العازلة تونيزي بانو على عين المكان وتساير الزمان من خلال أنها تكون على باج وتواكب النسق السريع لآخر المستجدات الصناعية. في الختام شفنا اليوم والأول مرة كيفاش تصنع لي بانو ساندويتش. مبقالنا كان باش نتمناو أنكم تتواصلوا معنا من خلال أرقامنا وعناويننا على الشاشة. مع تحيات كل الفريق العامل بقناة تونس العقارية ومع ألف تحية من نبيل دويك. إلى اللقاء.